بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم عن موضوع مهم بالنسبة للنساء، هو موضوع الحمل. موضوع الحمل بالنسبة للنساء يعتبر من أصعب الفترات اللي تمر بها، لأن راح يكون طعامها محدود، وتمنع عن تناول أطعمة كثيرة، وتصاب بفقر الدم وبفقدان الشهية. فهنا تضطر تستخدم الأعشاب اللي تفتح الشهية أو الكبسول المشهي أو أعشاب لعلاج فقر الدم. كمعلومة أولية لازم تعرف الحامل بأن هي ممنوع عنها أي عشبة أو أي كبسول إلا باستشارة الطبيب. أما بالنسبة للأعشاب الممنوعة عن الحامل نذكرها طبعا على السريع، خاطر نذكر لكم الوصفة المكمل الغذائي. الأعشاب الممنوعة عن الحامل: الهيل اللي هو الحبهان، كف مريم، البابونج، النعناع، الشاي الأسود، المشروبات الغازية، المرمتشي، الزنجبيل، الحلبة، الرشاد، الكرفس، البردقوش، رجل الأسد، الميرمية، الدارسين، عرق السوس، السمسم، جوزة الطيب، جرجير، الطعام الني اللي هو ما مطبوخ بشكل جيد بعد ني. هذه الأطعمة ممنوعة عن الحامل. طبعا بعض الأعشاب ممنوعة عنها بالأشهر الأولى، أول 3 أشهر، وراء 3 أشهر زين إلها. وأكو أعشاب ممنوعة عنها في بداية الحمل وفترة الولادة زين إلها لتسهيل الولادة. فهي بصورة عامة كوقاية تنمنع عن الأعشاب هذه حتى ما تضرها ولسلامتها وما تعاني. فجبت لكم اليوم مكمل غذائي، وصفة مكمل غذائي مفيدة للحامل، تفيدها فترة الحمل. هاي تفيدها يخلصها من فقر الدم، تعالج لها فقر الدم، وتعتبر مسمنة لها وفاتحة للشهية. الوصفة تتكون من 2 ملعقة طعام طحين صفر، و2 ملعقة طعام حليب جاف، و2 ملعقة طعام شوفان، و2 ملعقة طعام من الزبدة، وتتكون من العسل. طبعا هذه الخلطة عندك العسل والزبدة هي اللي حسب الرغبة تتخلى فوق الوصفة، تصير هي على شكل عجينة، بالتالي راح يصير على شكل عجينة. تتناول من هذه الوصفة ملعقة طعام قبل كل وجبة بنص ساعة، مفيدة إلها ومكملة غذاء إلها، ويخلصها من فقر الدم. وخاصة الشوفان تقدر تسويه وهي حليب ساخن مثل الشوربة وتتناولها، كل الزين إلها، ويبعد عنها المغص، يبعد عنها التقلصات اللي تصير عندها، ومفيد لها كل من بداية الحمل إلى نهاية الحمل. وأتمنى فدتكم بهذه الوصفة البسيطة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.